سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إريسات يبزعكم كبرات تقاتلتنا نلومي 28 مقابيت كلتشان 26 زدنا لكم زيناتات شعب قربي وفلماقن أرستاتو تقدافج انقذ ولدو سمينارات نمثل سال دانو اب اديس ابابان كالوت كتماتات إثيوبيان كبيد حصرت نلالي اقاطيمهم زلو تحبيرو سالفاكير 4 مكتل صحفت مينستري سوبيكو اوغندا ابلع سلسته مكوننا سراويت اوغندا خسي اغربا كنات ماخلاي مبراق امبل 29 المعلتو اتيو اب ليبانوس معلتاوي 19 حصانات يمزابلو سرعات هقدفة بمنقدي امباسيتات إيرترا أب شودن أمريكان صباح سنبت 29 المقابيت كلتشان 26 أب كاليفورنيا استوكهولم ننزل كبو إيرتراويان نتيجة انقذ ولدو مدلاوات ومحبر السبات زراخبو كلت هزباوي سمينارات ككايديو خبل كم لمدو تقيسو غمزلو تزترخ بحبريتها يملكت أبتي أب هانايم كاليفورنيان استوكهولم شودن ككايد مدب تتحيزو زلو خزباوي سمينارات أمونغو أب وصاز نبرو إيرتراويان سرعات هقدفن حسابات نملو واطن نتي اب استفرالي زوباتات زر ازلو سكفتاتات حبرتسب نمفتحن زعلم مخانو حبريتا اتن امباسيتات تملكتكوا اب غبرغن بديمقراطياوي اغباب حزب إيرترا زكبن زمايطن زي مخانو بزحات زامدلون مللي چقوان تغباراتون مخانو غلغله وهاب تريتو غليصوم ابتي اب هانايم كاليفورنيا زكايل سيمينار حلافي غوديات امباسي إيرترا اب امريكا اتو برهانه غبره هوت مدرخ سمعت صبيت يغبرلو اتزته دما هاغراوي معبالاتاتن ترا دياسبورا اب مقراط مصاي إيرتران زيد هسس كم زخون تغليصو كاتهالو استفرالي إيرتراويان گن ترباص زولدو مخانو يغلصو غون زي ابتي اب سمين اوروبا ستوكهولم زكايل سيمينار دكتور موسى استباهله اب اكاديمياون محبرسباون غوديا زنطف كارين استباهلت تطابقيت حقي زركبوهم كيلاتات كساتفو مقبارهم نتساتفت خصحبهم كغبر تخلوخم زلو يغنزبو ابتي سمينار إيرتراويان اب شودن كاب سدتنيا ناب معوري زيغان مستغغار زحلفو زلو غعزو هيوت اب زقرب اوان اب شودن سدتنياتات استغبره حقاو صغناتات كمون اب هاغراوي مرچا شودن 2026 زتوكرو ارستات كزتيلوم مخانو كوات تحبره ات اندي زعبا خخون زنبرو حلوات حزب إيرترا اب زحج اوان كما يالو زبل كخون تثبيت زغبر مخانو غلغله وهابتي ريتو إيرتراويان اتحساسبو اتي ناي كاليفورنيا سيمينار دبلوماسياوي صمدون هاغراوي اواناو حبريتان زغول خخون كلو اتناي ستوكهولم گن اب وحدت حقاوي مسلاتن كبابياوي بوليتيكاوي تساتفون كم زتوكر تغليصو تهالوه ابايت گن نربحا گجل هگدف زتوكر كم زخون كاب تمقرتاتهم بممغاستهم وهاب تريتو وسخهم يزخاخرو كلتيهم مدرخات علامهم زيغنتاوي صمدون متاسسارن دياسبوران مسمصاي إيرترا نمعقاب زبل تابيلا تلطيفو مقاتهالوه هگدف گننتي نلوح اوان حزو زصنحه مزماز إيرتراويان زعلمه خمز خون اتم إيرتراويان نيرسات غليصوم تقاومتي گجلتاتن إيرتراويان نقفت حزباو گنبارن نت سيمينار بمخنان نمحبرسبات دياسبورا نمتلالن كابتي اب إيرترا زقصل زلو بوليتيكاون سبعاوي مسلات گدايات نمزنبال زغبر فتناتات كمزخونه تغليصوم አለው اب وصاي زركبو إيرتراويان نقحات كوينام كصلحون بهگدف زمراح تبغسوتات زي كونس اب حقኛ ديمقراطياوي ጽገናታት ከተኩሩ ከም ዝግባ ተሐሳሲቦም ابز قرب اوان اب اديس ابابا كالوت كتماتاتن قطراتن اثيوبيا زغاطمه كبيد حصرت ندالي اب اغلغلوت مغعازيا عبي صقم تفطيرو خمزلو استفلالي وهاب تريتو نيريسات حبيروم بركت زبلا بفلاي دما بنافط 10 تشكركرت ندالي نمملا ساعات ريغا خصبيا خم زرعيا اتم منጭታት يردؤو اب ماخلاي مبراق زكايل زلو خيناتن ايران تفطراوي غازن عالم زمحلالفلو مصاب بهرمز معصاو شعيبو بفلاي اب اديس ابابا عبي صلوا يحديرلو ابتا كل ندادي اب ودب جيبوتي ابيلا كاب وصاي تاتون 130 مليون حزب زلوا اثيوبيا اتي عالماوي قلولاو كبيد حصرت ندادي اسعبلو مراحت مكاين وحدات لترو ندادي نمركاب اب نوي حريقا خصبيون كحدرو كم زتجددون يغلصو اب زتفلاليا كللات تهاجرون تمساسالي عبيت سلفتات يرايو خمزلو صبصبات يحبرو ابز تفلاليو خبابيتات اديس ابابا ابز ركبو معدل نداليز تسلفو مراحت مكاين ترقوم كساع العلي حدا معلت خصبيو قددو خمزلو يغلصو
እቲ ጸገምን መጓዓዝያ ጥራሕ ዘይኮነስ ንኻልኦት ትካላት ንግዲ እውን ጸልይዎ ኣሎ። ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ዜጋታት ነዳዲ ብውሑድ መጠን ክጥቀሙን እቲ ጸገም ክሳዕ ዝፍታሕ መሰረታዊ ድሌታት ጥራይ ቀዳምነት ክህቡን ኣተሓሳሲቡ ምንባሩ ዝዝከር እዩ። ብመሰረት ጸብጻብ ባንኪ ዓለም ልዕሊ 400 ኢትዮጵያውያን ትሕቲ መስመር ድኽነት ዝነብሩ ኮይኖም ሕፅረት ነዳድን ምውሳኽ ዋጋታትን ከስዕቦ ዝኽእል ዋጋ መነባብሮ ምስቲ ሕጂ ዘሎ 10% ዝቕባበ ዋጋ ተደሚሩ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ብኸቢድ ጸልይዎ ኣሎ። ከም ኢትዮጵያ ዝኣመሰለ ሃገራት ብሰንኪ ኩናት ማእኸላይ ምብራቕ ከቢድ ብድሆታት የጋጥመን ከም ዘሎ ጸብጻባት ይሕብሩ። መንግስቲ ኢትዮጵያ ድሕርቲ ሕፅረት ነዳድን ወሰኽ ዋጋን ዋጋ መጓዓዝያ ከም ዝወሰኸ ዝፍለጥ እዩ። ፕሬዚደንት ደቡብ ሱዳን ሳልቫኪር ን4 ምክትል ጸሓፍቲ ሚኒስትራት ካብ ስልጣኖም ከም ዘባረረን ኣብ ተኸታታሊ ኣዋጅ ሪፐብሊካን መተካእትኦም ከም ዝሾመን ሚኒስትሪ ጉዳያት ፕሬዚደንት እታ ሃገር ኣፍሊጡ። ካብ ሚኒስትሪ ኣፍሪቃ ማንደ ገዲማ ዝወፀ መግለፂ እቶም ብሃንደበት ካብ ስልጣኖም ዝተኣልዩ ምክትል ጸሓፍቲ ጉዳያት ነዳዲ፣ ጥዕና፣ ጉዳያት ማሕበረሰብ ምብራቕ ኣፍሪቃን ከምኡውን ቀዳማይ ምክትል ጸሓፊ ፋይናንስን ምዃኖም ተገሊጹ። ብመሰረት ኣዋጅ ሪፐብሊካን ቁፅሪ 107/2026 ዝወፀ ምኽንያት እቲ ምስጓጉ ኣይተገለጸን። ብመሰረት ኣዋጅ ሪፐብሊካን ቁፅሪ 108/2026 ዶክተር ሳንቲኖ አዮኤል ሎንጋር ነቲ ኣብ ቀረበ እዋን ምህርቲ ነዳዲ እቲ ሃገር ወሰኽ ዝገለጸ ዶክተር ቾል ደንግ ቲኤኣቤል ብምትካእ ምክትል ጸሓፍ ነዳዲ ኮይኑ ከገልግል ተሸይሙሎ። ማልዋል ታበዲዮ ካብ ኮኦል ዳንኤል ኦዮል ብምዃን ቀዳማይ ምክትል ጸሓፍ ፋይናንስ ኮይኑ ተሸይሙ። ኣብ ደቡብ ሱዳን ምክትል ጸሓፍቲ ንሚኒስትራት ኣብ ምምሕዳር ሚኒስትራቶም ዝሕግዙ ላዕለዎት ኣገልገልቲ መንግስቲኦም መዓልታዊ ምምሕዳር ይከታተሉ፣ ፖሊሲታት መንግስቲ የተግብሩ፣ ብደረጃ ሚኒስትራት ንዝወሃብ ውሳነ ዝድግፍ ቴክኒካዊ ምኽሪ ይህቡ። እታ ብዕድመ ዝነኣሰት ሃገር ዓለም ዝኾነት ደቡብ ሱዳን ኣብ መንጎ ፖለቲካዊ ዳግመ ምትዕርራይ ብተደጋጋሚ ላዕለዋይ ደረጃ ቢሮክራስያዊ ምትዕርራይ ዝረኣየላ ምዃና ተንተንቲ ይገልጹ። እታ ሃገር ኣብ 2018 ን5 ዓመታት ዝቐጸለ ኩናት ሕድሕድ ዘብቅዐ ስምምዕ ሰላም ኣብ ዝተናውሐ መሰጋገሪ እዋን ትርከብ። ወተሃደራዊ ቤት ፍርዲ ኡጋንዳ ኣብ ሶማልያ ወተሃደራዊት ነፋሪት ብምጥፋእ ንሰለስተ ላዕለዎት መኮንናት ሓይልታት ምክልኻል ህዝቢ ኡጋንዳ ክሲ ኣቕሪቡን ኣብ ማእሰርቲ ክጸንሑ ከም ዝገበረን ሰበስልጣን እታ ሃገር ገሊጾም። ኣብ ካምፓላ ኣብ ማኪንዳይ ዝርከብ ሓፈሻዊ ወተሃደራዊ ቤት ፍርዲ ንኮሎኔል ጆርጅ ቡጋ ኣንዱርካ፣ ሜጀር ቤንጃሚን ካሹምቡሻን ሌተናል ሄንሪ ጂጀንዳን ምስ ምጥፋእ ነፋሪት ዝተኣሳሰር ተግባራት ብዝብል ሓደ ገበን ከሲስዎም ከም ዘሎ ተፈሊጡ። ኩሎም እቶም መኮንናት ግን ገበን ከም ዘይብሎም ገሊጾም። ብመሰረት መዛግብቲ ቤት ፍርዲ እዞም ሰለስተ መኮንናት ቅድሚ ሕጂ ምስ ኣሃዱ ኣቪዬሽን ሓይልታት ምክልኻል ህዝቢ ኡጋንዳ ኣብ ትሕቲ ተልእኾ ስግግር ሕብረት ኣፍሪቃ ኣብ ሶማልያ ኣብ ወተሃደራዊ ማዕርፎ ነፈርቲ ባሌዶግለ ኣገልጊሎም እዮም። ኣንዱርካ ኣዛዚ ናይቲ ኣሃዱ፣ ካሹምቡሻ ከም ሓላፊ ስርሒታት ኮይኖም፣ ጀጂንዳ ድማ መሃንድስ እስኩድሮን ኮይኖም የገልግሉ ነይሮም። ጉጅለ ወተሃደራዊ ድያኑ ተኸሰስቲ ክሳብ 4 ሚያዝያ 2026 ናብ ሓለዋ ወተሃደራዊ ፖሊስ ማኪንዳይ ክምለሱ ኣዚዙ። ኣኽበርቲ ሕጊ ካፕቴን ኣሌክስ ምዃናን ካልኣይ ሌተናል አንቶኒዮ ፊሊፕ ኦልፓትን መርመራታት ይቕጽል ከም ዘሎ ንቤት ፍርዲ ኣብ ዝሃብዎ መግለጺ ንኽናዋሕ ሓቲቶም፣ እዚ ድማ ፍቓድ ረኺቡ ከም ዘሎ እቲ ሓበሬታ የመልክት። ኣብ ሶማልያ ዝተዋፈራ ወተሃደራዊ ነፈርቲ ኡጋንዳ ወተሃደራት ኣብ ምጉዕዓዝ ንዝሞቱ ሰባት ኣብ ምውፃእ ከምኡውን ኣብ ወሰን ጽርግያታት ቦምባታትን ንጥፈታት ዕጡቓትን ኣብ ሓደጋ ዝርከቡ ከባቢታት ቀረብ ኣብ ምብጻሕ ወሳኒ ተራ ኣለወን። ኡጋንዳ ኣብ ሶማልያን ዝካየድ ተልእኾታት ዓቃቢ ሰላም ሕብረት ኣፍሪቃ ቁልፊ ኣበርክቶ ሰራዊት ዘለዋ ኮይና ምስ ኣልቃይዳ ዝተኣሳሰር ዕጡቕ ጉጅለ ኣልሸባብ ንምምካት እታ ሃገር ንምርግጋእን ንዝግበር ጻዕርታት ትድግፍ። ኣብ ሊባኖስ ኣብ ዝሓለፈ 3 ሳምንታት ብሰንኪ መጥቃዕቲ እስራኤል ብማእኸላይ ገምጋም 19,000 ህፃናት መዓልታዊ ከም ዝተመዛበሉ ሓደ በዓል ስልጣን ዩኒሴፍ ብ27 መጋቢት ገሊጹ። ኣብ ውሽጢ 3 ሰሙን ጥራይ ልዕሊ 370,000 ህፃናት ኣብ ሊባኖስ ካብ ገዝኦም ክወፁ ከም ዝተገደዱን
إذا مالت بمأخلاي جمجاب أم نفسه وكف معلتي بوحدو عسرت تشعة حوالدنا وداتن كم زابلوخ إلهم كبل وكيل يونيسيف أب ليبانوس ماركوليجي كورسي أب جنيفا أب زهابو مجلسي ودب حبرات هاجرات قليتو كورسي اتقلوا لا وحدا ورحي أب زي ملء جزء أستات عسرة مئتاويت كاب حزب ليبانوس كم زم زابلن على حدا مليون حزبي كاب جزء خوت كم زقسبن قليتو اتفتنا صفحاتن زسنبلي زباله كورسي سدرا بيتات زبتاتن نملا محبرسبات بانو يقبر كم زلون يقلص اب لعلتهم هصانات كبير سنا امراوي صعبين يبصح كم زلو اطنققو لعلي 135 شح تمزابلتي اب لعلي 660 بوتاتات تعاقبهم كم زلون بزحات كاب متن لعلي استጨናነቁን وحس زي كونن بوتاتات كم زتعاقبون ون اتحبريتا يملكت بوحدو 121 هصانات كموتون كلو 395 دما قوسيلهم كم زلو صبصاب مدبر تلفزيون الجزيره يحبر اتي بعسران شمنتن لكاتيت كلتشان عسران شدشتن زجمره قچت ماخلاي مبراق عسران شعت المعلتي اقصيرلو نابت قچت توسخت هاجراتنا تصنبرو بممصا غلاتات يزايد مهلاو يفلط كم وصيت دما اب يمن زنقساقسو بإيران زدغفو عطقات حوتي ني إيران بمدغاف فلما يسرحيتم جميرهم علو دروون اب لعلي سرعه رادار اهغراوي معرفو نفرتي كويت متقعتي سب البو نفرتي فصيمم علو اسرائيل ون كاب يمن ميسايل كمستون چفا غليص الله امريكا يو اس اس جورج اتش دبليو بوش بزبل تصواع لعلي 8 نفرتي تسكم مركبنا ماخلاي مبراق اوافر الله بتوساخي يو اس اس دونالد كوكن يو اس اس مسنن بزبل زصواع خلته عنوت ميسايلات ابز سمون كاب امريكا تبغيسن امنجد يركبا قال يو اس اس روس استباهلت مركبون ابز سمون كاب امريكا تبغيسا خمزلا صرصبات يحبرو بزي كازي باشحال زقصرو اير ولد وتهدرات كفله سراوي 82 نتي اب ايران ككايد زخل ناي مدراوي سرحيتات تلقون مفصام اب تطنقق يركبو إمارات عرب نتي بمتقعت إيران استبتاتنا مصاب بخرموز داغماين مخفات مسحده بزح هاجرات زحقف حيد خصنبر حسب اقربا خمزلا زفلتيو باكستان ون بوغنا إيران نابزت مسحب دبلوماسياو صعلتات تقصلالا قال زي تلقاقصو صبصبات دما إيران ابتيني اوروبا اسيا افريقان زرخب وسنت مسمرات لمعات قيح بحري اب تحت بحري زركبو جمدات انترنت اب حدقا كتاتوهم كما تخل يحبرو إيران كم زعين السقومتين توسيدا أبزوم أجماد زبتصح قداتنا على ملخاوي متأسسار إنترنت كزرقن فننساوي أقلقلوتات كلاود كومبيتينج ركبات أونلاين كتسألون أب كم أي تي بانكن إي كوميرسن زأمسلو إندستريتاتن مدنو قويات كسعب كم زغل إسقاء اب قچت إيران بوحدو 310 شعاتن هصانات زركبوهم 1464 سلاماوي سبات كم زتقتلو تكال زينا طبقتي سبعوي مسلات اتش ار اي ان اي زرغحوت صبصاب يملكت اب مسرته لمعات المسرتاوي اغلغلوتاتن ون كبيد هاسيا وريدلو تنتنتي اتقچتن تزوبا كاب زي مرغغا حليفو نعالماوي صعاتن نقدن اب حدغا فتو سلازخل بزته خل يطنققو كبرات تخاتلتي نلوم زبلنا زيناتاتنا زوم كتكتاتلوهم زصنعكم يمسلون يروم سوني بخالوت زيناتاتنا خساب نراخب سسنايو نمنيلكم